اكتر عيب صدمني في المعيشه هنا في بريطانيا. ازيكم يا جماعه؟ وانا جيت النهارده احكي معاكم مخصوص في فيديو سريع عن حاجه صدمتني جدا. اللي متابعني يا جماعه على السوشيال ميديا، على الفيسبوك والانستجرام وكده، هيكون عارف ان انا اتجوزت اخر كام يوم دولت. وطبعا عشان اتجوز انا واحد كنت سنجل عايش في سكن طلابي، فكان لازم اهم حاجه اعملها هو ان انا الاقي بيت. وانك تلاقي بيت وتأجر بيت في بريطانيا هو دوت يعتبر موضوع الفيديو بتاع النهارده، وهو اكتر عيب ضايقني جدا الصراحه. ولقيت ان واجب عليا ان انا اطلع احكي معاكم عن العيب دوت، زي ما بحكي لكم التجارب الحلوه برضو قلت احكي لكم الموضوع دوت عشان اكون بنقل لكم الصوره كامله. المهم تعالوا احكي معاكم في السريع كده ايه اللي حصل معايا، وانتوا برضو علشان افيدكم ازاي تستاجروا بيت باسهل شكل هنا في بريطانيا، والنظام هنا عموما ماشي ازاي، وايه المتطلبات اللي بيطلبوها، واحكي لكم اللي حصل معايا. بصوا النهارده اساسا الحمد لله في شمس والدنيا حلوه، فقلت ايه بدل ما اصور لكم الفيديو دوت في البيت قلت اطلع اصوره لكم عند البحر. وانا الميزه الحمد لله البيت بتاعي الجديد يعتبر هنا اهو، البحر هنا على اليمين والبيت ورا على الشمال، فدي من اهم المميزات. لو انتوا يعني عاجبكم الموضوع ان انا انزل واصور لكم في المدينه وعلى البحر والفيوهات الجميله ديت، اكتبوا لي تحت في التعليقات. ولا لو حابين ان انا اصور لكم الفيديوهات من جوه البيت اكتبوا لي برده تحت في التعليقات. المهم عندنا النهارده غروب جميل زي ما انتوا شايفين ما شاء الله، ونقعد كده ونحكي لكم الحكايه اول باول. اول حاجه فعليا يا جماعه وبدون مبالغه، عايزك تعرف انك تلاقي شغل هنا في بريطانيا اسهل من انك تلاقي بيت للايجار. انك يعني تلاقي فرصه مثلا بيت للايجار اعلان ولا هكذا ماشي موجود كتير، بس انك تمضي العقد وتحصل على مفتاح البيت دي الصراحه حاجه يعني من اصعب الحاجات اللي واجهتني هنا في بريطانيا من ساعه ما جيت. ليه بقى؟ علشان انك تحصل على شقه الموضوع صعب جدا، يعني الشقق اللي معروضه اقل من عدد الناس اللي هم طالبين يأجروا شقق، فبالتالي فيهم منافسه قويه جدا على الايجار بتاع الشقق، ومش كل الناس بيلاقوا شقق ان هم يعيشوا فيها او ان هم حتى يتقبلوا فيها. وسواء صاحب البيت او صاحب الشركه او المكتب اللي هو عنده البيت يعني، او هو اللي هو وسيط ان هو يدي لهم البيت وهكذا. من اكتر الحاجات اللي بحبها الصراحه هنا عندي في المدينه هو الهدوء، وان انا الحمد لله ساكن على البحر حرفيا. ما انتم شايفين فينا لعب اطفال، وفي قلعه ورايا قديمه كبيره هنا، وهتلاقوا بصوا هنا البيوت بقى الوان وانتوا بتتمشوا وهكذا. ودي الحته اساسا اللي جنب البيت بتاعي، وهي قلعه قديمه بس طبعا كانت للناس الولش وكده، بس اتدمرت في الحرب وهكذا، بس هي لحد دلوقتي الناس بيحبوا يزوروها وكده. بس من القلعه الجميله دي انت بتقدر تشوف منظر تحفه جدا. استنوا بس معايا ثواني وخلونا نشوف المنظر من هنا، عشان يعني انا الصراحه عمري ما مليت من القعده في المكان الجميل ده من ساعه ما جيت اعيش وادرس في المدينه ديت في بريطانيا. بصوا يا جماعه احنا كده بنتمشى جوه القلعه اهو، هي دي الاثار المتبقيه من القلعه. انتوا عندكم هنا بحر من على اليمين وبحر قدامكم وبحر على الشمال، تحسوا اللسان اللي احنا عليه ده سبحان الله تحس ان هو شبه جزيره مثلا، يعني من جمال المكان. بصوا المقعد ده احب اقعد فيه واقعد اتفرج على الغروب، وده اللي هقعد عليه النهارده برضو واحكي لكم الحوار اللي حصل بتاع الايجار معايا. بصوا بسم الله الله، شايفين يا جماعه هنا طبعا لما الدنيا ما بتكونش مغيمه قوي وكده الشمس حرفيا بتشوفها وهي نازله على سطح البحر هنا ولا المحيط ده على طول. طبعا احنا هنا عايشين في ويلز، الناحيه الثانيه من البحر عندنا دوله ايرلندا، يا رب اكون بنطقها صح عشان اللدغه. وهنا عندنا طبعا الساحل، وهنا عندنا المارينا بتاعه المدينه مليانه قوارب وكده. لو مهتمين اكتبوا لي تحت في التعليقات واخدكم جوله في المدينه الصغيره بتاعتي دي واوريكم كل المعالم اللي فيها، مع ان ما فيهاش معالم كتيره بس فيها حاجات كتيره صغيره وجميله. تعالى نقعد على المنظر الجميل ده ونحكي لكم. بصوا يا جماعه احنا قعدنا، اول حاجه يا عمي انت دلوقتي جيت وحابب تأجر شقه، اول حاجه بتدخل على المواقع اونلاين، واهمهم واشهرهم هو موقع اسمه زوبلا وموقع اسمه رايت موف، وفي كمان موقع الصراحه برضو لقيته كويس جدا اسمه اون ذا ماركت. الثلاث مواقع دولت هم اهم حاجه عندك في الفتره بتاعه انك تلاقي ايه شقه وهكذا. انت دلوقتي خلاص عرفت المواقع، دخلت على الموقع بتكتب البوست كود او اسم المدينه اللي انت عايز تأجر فيها البيت ولا الشقه ولا الحاجه، وبعدين بتختار عايز بقى اوضتين وصاله، عايز 3 اوض وصاله، عايز استديو زي ما انت عايز. المهم دخلت ودورت، غالبا هتلاقي حاجات معروضه عادي. هتقول لي طب ما هو يا ادم موجود يا عم، انت بتقول لنا الدنيا صعبه ومش صعبه ليه؟ اقول لك عشان هو مش انك لقيت حاجه وطالما السعر مناسب معاك معناها انك هتاخدها، لا في كتير جدا بيقدموا عليها. وتعالوا ايه اقول لكم ازاي موضوع التقديم ده. انت دلوقتي لقيت البيت قدامك، ونصيحه مني ليكم اتقالت لي من اصحاب المكاتب عشان انا كنت محتاس في موضوع البيت والفرح بتاعي قرب، وحرفيا ما كنتش خلصت موضوع البيت ولا اجرت ولا هكذا،
واللي متابعني يعني ايه عارف الموضوع الصراحه ضغطني عصبيا كتير ازاي. المهم انا بقول لكم النصيحه اللي هي انقذتني، انك تفعل الاشعارات في البرامج دي. يعني في حاجه اسمها نوتيفاي مي او حاجه زي كده، وان هو البرنامج يبعت لك اشعار او يبعت لك ايميل يقول لك في بيت لسه معروض حالا. اول ما يتعرض انت تدخل وتعمل ابلاي ناو او تعمل ايميل للايجنت، او انت تشوف اسم الايجنت وتدور عليه في جوجل مابس وتعرف الرقم بتاع الموبايل او من الاب نفسه، تتصل على طول وتقول له انا عايز احجز فيوينج. تمام، ده النظام السيستم هنا. ويا جماعه لازم أن تكون مشغل اشعارات وتلحق تقدم خلال اول 10 دقائق ل 15 دقيقه. طبعا في بعض المدن ممكن يكون الدنيا اهدى شويه وهكذا، بس انا بتكلم بالذات عندي ان البيوت فعليا عندي في المدينه دي قليله جدا. المهم انت بيجي لك الاشعار وبتدخل تطلب فيوينج، سواء ايميل او في فورم في البرنامج او اتصال، وتقول للشركه ديت نبذه كده سريعه عنك ومثلا وظيفتك ولا حاجه. وخلي في علمكم هنا يا جماعه اغلب المكاتب واغلب اصحاب البيوت الصراحه ممكن اساسا ما يخليكمش تشوفوا البيت، علشان هم اساسا اول اسئله بيسالها لكم عندك بيتس، اللي هو عندك بقى قطط كلاب مش عارف ايه، او لو عندك اطفال. الحاجات دي من اللي بتضعف الابلكيشن. المهم ايه، هو بيبعت لك فورم، او انت مجرد الايميل بتاعك للمكتب ده بيكون كافي ان انت بتطلب فيوينج. في بعض المكاتب كانوا بيردوا عليا يقولوا لي طيب يا ادم قول لنا رد لنا على ال10 اسئله دول، عندك حيوانات ولا لا، طب دخلك كام، طب مش عارف ايه، حبه اسئله، طب انت بتعمل ايه، طب انتوا كام فرد، طب انت عندك اطفال، طب انت بتدخن ولا لا، والحاجات من دي. المهم بعت، وفي مكاتب كتير هتبعت لهم اساسا وحتى مش هيرشحوك ولا يحطوك في الليست انك تعمل فيوينج انك تروح تتفرج على الشقه، يعني بمعنى صح ايه. المهم ان انت يا عم قدمت مثلا على 15 شقق وربنا كرمك وفي 2 3 منهم بعتوا لك وقالوا لك تعالى يا عم عملنا لك فيوينج، بيدوك يوم معين مثلا بعد بكره، يقول لك يوم 5 في الشهر الساعه 1:15 تكون قدام البيت ويتحط لك العنوان. بتروح قدام البيت تمام، وشفت البيت، شفت الشقه عجبتك والدنيا حلوه، ما تتعشمش، عشان انا اتعشمت للاسف. اول بيت رحت له فيوينج وانا ومراتي بقى عجبنا جدا البيت وقلنا خلاص ده بتاعنا، وكنا عمالين نقسم هنحط ايه هنا ومش هنحط ايه هنا وكده. وبعد كده قلنا للمكتب ان احنا عايزين ناخد البيت، بعدها بيوم قالوا لنا للاسف احنا اديناه لحد تاني. يعني ان انت تطلب البيت او ان انت يعجبك البيت ده مش كفايه، مش معنى ان انت رحت شفت البيت ده ان انت خلاص هتاخد البيت ده بتاعك وكده. طب ايه اللي بيحصل يا ادم؟ اللي بيحصل يا عم ان انت اساسا وانت خارج من الفيوينج وانت بتطلع من البيت اللي انت بتتفرج عليه، تلاقي اساسا في طابور بره او واحد جاي داخل بعدك وهكذا. يعني في مثلا بعض المكاتب بيحجزوا حوالي 10 ولا 15 واحد ان هو يروح يتفرج على الشقه، في بعض المكاتب بيحجزوا ارقام اقل تمام، وبعد كده ايه ممكن يشيلوا الاعلان. بس اول 10 15 واحد يكلموهم ويقتنعوا بيهم هم دولت اللي بيحجزوهم للفيوينج. وبعد كده لو اتصلت بالمكتب حتى طلبت منه فيوينج يقول لك لا احنا ايه مفيش. طب انت دلوقتي قلت لهم ماشي انا اعجبت بالبيت عايزين ناخدوه، وعرفت ان في ناس تانيين عايزين ياخدوا البيت معاك، تدخل في حاجه اسمها ايه فيل ابلكيشن. احنا في مكتب من المكاتب انا كنت رايح ان انا حتى بتفرج لوحدي على البيت، مراتي كانت معايا بس ايه فيديو كول وهكذا عشان ايه من مدينه تانية. فانا رايح وكده، وبعد ما قلت الراجل خلاص عاجبني الكلام ورحت له المكتب ومش عارف ايه، راح قال لي طيب تمام انت في 10 تقريبا تانيين شافوا معاك البيت وبيقدموا على الشقه دي، يلا املوا الفورم واحنا نقعد مع صاحب البيت هنا اسمه لاند لورد وناخد الاوراق بتاعتكم ونقبل اللي احنا عايزينه، سعيد الحظ والباقيين كله هيترفض للاسف ويبقوا شوفوا بيت تاني. تعالوا بس اوريكم الابلكيشن. اول حاجه انا لقيته بيديني الورق ده كله، فجيت افتحه لقيته اساسا نسختين، فبيقول لي انت تملى فورم ومراتك تملى فورم وانتوا الاثنين مطلوب منكم نفس البيانات. طب ايه، انا قلت اوريكم برضو نبذه بسيطه عن الفورم اللي بيطلب وايه البيانات اللي بتطلب هنا. عندكم اللي هو ده التنانسي ابلكيشن، اول حاجه حبه بيانات عن الشركه وكده، تاني حاجه بيانات عن البيت. تمام لحد دلوقتي الدنيا سهله. بعد كده عندك البيانات بتاعتك انت الشخصيه، سنه ميلادك ورقم تليفونك وبتاع، الدنيا جميله. بعد كده يا جماعه عندك ايه، يقول لك انت مثلا البلان بتاعتك على الاقامه، مثلا انت تبدا الايجار امتى، حابب تقعد فتره قد ايه، وانت مثلا سنجل ولا قابل ولا ايه. المهم ده كلها يعتبر تفاصيل سهله ما فيهاش مشكله. عندك اول حاجه دي كلمه الجرانتور. الجرانتور دي وهي من اصعب الشروط هنا في بريطانيا. الجرانتور هنا اغلب المكاتب بتطلب ان هو يكون واحد صاحب بيت ملك هنا في بريطانيا، بالعربي يعني كفيل، يعني حد من الاخر يكفلك، حد هنا يكون صاحب بيت. وكمان بعض المكاتب بتشترط ان هو يكون عنده دخل مادي اعلى من رقم معين في السنه، وممكن يطلبوا منه كشف حساب البنكي وتغبوا الصراحه في بعض البيانات. والشخص الجرانتور ده لازم يكون عارفك كويس، وانا هقول لكم يعني بعد ما اخلص معاكم الفورم ده ليه هم مصعبين الدنيا قوي كده وبيطلبوا منكم كل البيانات دي. المهم عايزين منك بيانات جرانتور، وده حاجه صعبه جدا بالذات لو انت حد جديد هنا في بريطانيا وما عندكش معارف كتير، او
او حتى عندك حبه معارف بس مش علاقات قويه جدا، وانك عارف ناس قديمه قوي في البلد واصحاب بيوت وحاجات من دي، صعب جدا انك تلاقيه للاسف. طيب ماشي، بعد الجرانتور في حاجه اللي هو انت عندك بقى بتدخن ولا لا، وعندك حيوانات اليفه ولا لا. طب لو عندك حيوانات اليفه حط لنا تفاصيلهم يا باشا. وكمان يا عم بيسالك اسامي القطط ولا الحيوانات الاليفه اللي عندك واعمارهم ولونهم، صباح الفل يعني خالص. بعد كده كمان بيسالك على الديبندنس، لو انت مثلا بتقدم وعندك اطفال او هكذا، الناس يعني ايه في مسؤوليتك، برضو بتحط تفاصيلهم وتواريخ ميلادهم. وبصوا يعني كده نيكست اوف كين دي حاجه هنا بنعملها للطوارئ، يعني حاجه مش اللي هي صعبه، تحط رقم صاحبك، رقم اخوك، رقم حد اللي هو تعرفه يتصلوا بيه في حاله الطوارئ، لكن هي مش مشكله يعني. بعد كده بيسالك على الادريس بتاعك، تمام. بعد كده بقى ركزوا في الحته دي، البريفيوس ادريس ديتيلز، العنوان السابق بتاعك انت بتحط بياناته current landlord agency reference. دي نقطة مهمة جدا عشان يعرفوا انك من الاخر حد مش هيطلع عينهم وحد عندك من الاخر سمعة كويسة. لازم هنا بيطلبوا اسم صاحب البيت اللي انت قاعد فيه دلوقتي او كنت قاعد فيه، تحط بياناته وتحط الوسيلة التواصل بتاعته، ايميله ورقمه وكل الحاجات من دي. ومن الاخر علشان هم بيتواصلوا معاه وبيسألوه يا باشا مثلا ادم مازن دوت كان ساكن عندك، هل كان بيدفع الايجار في وقته، هل خرب حاجه في البيت، هل عمل حاجه. المهم ان هم بيطمنوا منه برضو. بس انت للاسف لو انت لسه جاي جديد في البلد للاسف حاجه زي ديت مش هيقدروا يقدموها. بعد كده عندك الايدنتيفيكيشن، عندك بقى الناشونال انشورنس نمبر يا باشا، وعندك ستودنت نمبر، وعندك صوره مثلا الفيزا بتاعتك ولا الباسبور، وانت بيسالك انت عندك جنسيه ولا لا. طب لو مش عندك، طب انت منين، طب انت عندك فيزا ولا لا، طب انت ايه، تمام. تدخل على اللي بعده، يسالك على تفاصيل الشغل، ودي حاجه مهمه كمان. وبيتواصلوا مع صاحب الشغل، يعني عندك بيتواصلوا مع الجرانتور اللي هو الكفيل ده يا جماعه اللي عملوه معايا، وتواصلوا مع البريفيوس ادريس لاندلورد اللي هو عنواني السابق، وتواصلوا كمان مع اللي هو الشغل والجامعه اللي انا بدرس فيها، وان الدنيا تمام، وان بيدخل لي كام في الشهر ولا في السنه وحاجات من دي وبالارقام. المهم بيسالك السورس اوف انكم، انت بقى بتشتغل ولا بتشتغل مع نفسك ولا بتشتغل في شركه ولا ايه. طب حط لنا بيانات الشركه، وبيتواصلوا مع الشركه. خلوا بالكم هنا في بريطانيا فعليا بيستخدموا البيانات ديت وبيتواصلوا معاهم، والابلكيشن بتاعك مش بيكمل غير لما هم مثلا بيانات الشركه وبيانات العنوان والكفيل وكده ان هم يردوا عليهم وياكدوا ان هم عارفينك، ويردوا على حبه اسئله ويمضوا على حاجات هم باعتينها لهم. فالموضوع مش مجرد انك تملى بيانات في الفورم دوت وخلاص. المهم عندك فاينانشال ديتيلز، وبيقول لك عندك مثلا هل فلست قبل كده، هل عندك دين على كريدت كارد والحاجات من دي، عندك حكم في المحكمه، وتحط بيانات البنك بتاعتك وكمان طالبين كريمينال ريكورد، تمام، يعني اللي هو زي في مصر بنقول عليه فيش وتشبيه وكده عشان لو عليك حاجه. ده يا جماعه يعتبر ايه، خلصت بتاع مكتب، تمام. ده مكتب وشركه هنا واحده في بريطانيا. في بعض المكاتب بتطلب بيانات اكتر. طب انا قلت لكم لما اخلص الفورم هقول لكم ليه هم بيعملوا كده. من الاخر يا جماعه هم بيعملوا كده عشان القانون البريطاني هنا في صفك جدا كمستاجر. ازاي القانون هنا بيقول لك يا عمي لو انت اجرت البيت وحب صاحب البيت يطلعك منه، الموضوع مش هيقدر يطلعك منه بسهوله. ولو حتى انت ما بتدفعش الايجار، الموضوع يا جماعه لازم ان هو يعدي على محكمه ومحامي وبتاع وحوارات كتيره جدا عشان يطلعك من البيت، عشان هنا القانون في صفك. ودي حاجه يعتبر كويسه لينا شويه كمستاجرين، لو اتعثرت في الايجار شويه لو مش عارف ايه وهكذا، ما يقدرش يقول لك يلا هتبات في الشارع وكده. فهم بيعملوا شتى الطرق سواء اصحاب البيوت او اصحاب المكاتب ان هم يتاكدوا انك مستريح ماديا جدا. واوقات كمان زي ما حصل معانا ومراتي قالوا لنا لازم دخلك يكون اعلى، مش فاكر من 29 ولا 30 الف باوند في السنه. والصراحه الموضوع صعب جدا. ده النظام هنا في بريطانيا. وده يا جماعه يعتبر بس نبذه عن المدينه اللي انا عايش فيها، وانا قلت اوريكم نبذه كده عن النظام هنا في بريطانيا، وحاجه انا عشتها وصدمتني وزعلتني، وقلت واجب عليا كواحد مقيم في بريطانيا بيعمل لكم محتوى عن المعيشه والدراسه والشغل في بريطانيا وحتى المميزات بتاعتها، ان انا انقل لكم الصوره ديت عشان تكونوا عارفين. ممكن تشوفوها حاجه سلبيه، بس انتوا لما تعرفوها تكونوا حاسبين لها كويس وتكونوا حاطينها في الاعتبار، فما تتصدموش زيي ويبقى فرحكم بعد كام يوم وعمالين تلفوا على بيت عشان تاجروه. عشان الصراحه انا كنت عامل يعني زي المجنون يعني للاسف، من كتر ما انا مضغوط جدا عصبيا ولازم اخلص في بيت في اقرب وقت. الحمد لله ربنا كرمني وكمان رزقني بحد هنا كنت اتعرفت عليه من المسجد، الراجل يعني مضالي كضامن وهكذا. حرفيا الموضوع تم اللي هو بدعوه الام، فالحمد لله الموضوع مشي وهكذا. لكن الصراحه الموضوع صعب جدا بالذات لو
انت مش شغال فول تايم وما عندكش دخل مادي كبير الموضوع بيكون صعب شويه. بس يا جماعه في بعض المدن الثانيه الكبيره بيكون فيها وسيط عربي مثلا بياخد عموله منك وبيمشي الحال شويه، واوقات في بعض المدن الكبيره بيكون في بيوت اكتر فما بيكونش الضغط او الموضوع صعب قوي زي هنا. وفي بعض المدن الثانيه الموضوع كمان بيكون اصعب من هنا. بس ده المتوسط للي بيحصل لاي حد هنا يحب يأجر بيت في بريطانيا. وانت برضو لو عايش في بريطانيا وحابب تضيف معلومه او تشيل معلومه اكتب لي تحت في التعليقات وقول لي الكلام دوت حصل في انهي مدينه، عشان كل مدينه طبعا النظام فيها بيختلف شويه. بس كده اكون وصلت معاكم لنهايه الفيديو دوت. ولو عجبكم فكره الفيديو دوت ان انا اطلع اتمشى معاكم واقعد معاكم قاعده كده بسيطه كاصحاب واحكي لكم حبه عيوب ومواقف حصلت معايا في بريطانيا علشان تعرفوا بريطانيا الواقع اكتر بدون مزايدات بدون كلام حلو بس بدون كلام وحش، بس احكي لكم كل تجارب حلوه ووحشه اكتبوا لي تحت في التعليقات وانا احاول ازود من ده. وبرده انا حصل معايا موقف برده صعب جدا وصدمني وانا بحاول امشي في الاوراق بتاع الزواج من مراتي. طبعا اتجوزنا شرعي الحمد لله والجواز القانوني حصل فيه حبه مشاكل مش عارف ايه والموضوع لازم له مده زمنيه وحوارات من دي. برده لو مهتمين انا ممكن اعمل فيديو جاي ان شاء الله عن الموضوع بتاع الزواج بتاعي ان انا احكي لكم التجارب بتاعتي. بس انا مش هقدر ان انا اظهر زوجتي يعني معايا في الفيديوهات خالص ولا ان انا اظهر يعني ايه حاجات كتيره عن حياتي الشخصيه. بس انا هحاول انقل لكم الحاجات اللي تفيدكم اللي هو تجربتي كواحد بعدى باجراءات الزواج وازاي تستفادوا وايه الصعوبات اللي ممكن تعدوا عليها وكده. فلو مهتمين برضو ان انا احكي لكم الحاجات دي اكتبوا لي تحت في التعليقات. بس المهم يا جماعه ما تنسوش تدعموني شويه، تعملوا لايك للفيديو عشان الفيديوهات مؤخرا مش عارف ما بقتش توصل لناس كتير، فتعملوا لايك للفيديو وتتفاعلوا شويه على الفيديو تكتبوا لي تحت ايه رايكم في التعليقات. برضو ايه ما تنسوش تشتركوا في القناه ولا تتابعوا صفحتي على الفيس لو بتتفرجوا عليا من على الفيس. بس كده كان معاكم ادم مازن، السلام عليكم.